قال: هل يجوز لعب البطة والكيرم؟ لا يجوز. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لعب بالنردشير فكأنما صبغ يده في لحم خنزير ودمه. خرجه الإمام مسلم. والنردشير يدخل فيه الشطرنج والضمنة وكل هذه الألعاب التي جاءت من الكفار، فمن كان ولا بد أن يلعب فليلعب بالمباحات التي لم يحرمها ديننا. قال: أدرك شخص مع الإمام ركعة الثالثة من المغرب، فلما سلم الإمام قام فصلى ركعتين لا يفصل بينهما التشهد. لقد أساء، فإن كان قد تعمد ذلك مع علمه بوجوب التشهد الأوسط فصلاته باطلة، على قول لأهل العلم ممن يرى وجوب التشهد الأوسط. ومن كان جاهلا فصلاته صحيحة ويلزمه سجود السهو. قال: بعض الناس ينكر ويكره قول عامي، فما الدليل على هذه التسمية؟ تتابع العلماء عليها، إما أنه على العموم عوام الناس، عامي أي من عوام الناس الذين ليسوا من أهل هذا الشأن، فالعلماء شأنهم العلم، والأمراء شأنهم الإمارة والمسؤولية. فإذا ما تكلم عن العلماء وأريد غيرهم قيل عوام الناس أي من عامتهم، وإذا تكلم عن الأمراء وذكر غيرهم قيل عوام الناس أي من الأتباع ومن إليهم. وقد يشتق أيضا من العمى، لأن الجهال عندهم عمى في باب العلم، العلم نور والجهل ظلام، لكن المعنى الأول أقرب. قال: هل يجوز قول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على اليمين أي في الصلاة، والسلام عليكم ورحمة الله على الشمال؟ قد قلنا لك كما سمعت في الدرس إن كنت معنا أن هذه اللفظة جاءت في حديث مالك بن الحويرث على ما أظن، وهي في الصحيح المسند مما ليس في الصحيحين، لكن قد أعلها بعض الحفاظ. وائل بن حجر، نعم، من حديث وائل بن حجر، وهي في الصحيح المسند وقد أعلها بعض الحفاظ. قال: ما حكم سب الولد لأبيه؟ وقوله سب الولد لأبيه كبيرة من كبائر الذنوب، وكفران لحق الوالد، وقلة معروف، وسوء خلق، وقد نهى الله عز وجل أن يقال للوالد أف، فكيف بالسب والضرب؟ ولا تقل لهما أف. قد يتأفف الإنسان بدون سب، يتأفف لرائحة أو لمنظر أو لغير ذلك، ومنع من ذلك لما يدخل من الأذى على الوالد والوالدة، فكيف بالسب والضرب؟ من الكبائر لعن الرجل والديه. قيل: وهل يسب الرجل والديه؟ قال: نعم، يسب أبا الرجل فيسب أباه، ويسب أمه فيسب أمه، لما كان واسطة لسبهما كان سابا لهما، فكيف بالذي يسبهما مباشرة؟ هذا ما كان معهودا عند السلف، ولذلك تعجب الصحابة رضوان الله عليهم: وهل يسب الرجل والديه؟ قال: نعم، يسب أبا الرجل البعيد فيسب أباه. فنسأل الله أن يعيننا على البر. قال ابن القيم رحمه الله في كتاب مفتاح دار السعادة: ومن لم يغلب لذة إدراكه وشهوته على لذة جسمه وشهوة نفسه لم ينل درجة العلم أبدا. يقول معنى هذه العبارة أن من لم يكن عنده العلم ألذ من الملاذ الجسمية وملاذ المآكل والمشارب قد لا يصل إلى درجة العلماء، لأن العلم يحتاج إلى مجاهدة، والإنسان إذا لم يتذوق ما يعمل من أجله ربما يفتر ويشمئز ويلحقه كذلك الكسل. لكن لو جاهد نفسه وصار الشيء محبوب لديه ما يبالي حتى لو أنفق نفسه فيه. الجنة ورب الكعبة إني لأجدها قبل أحد. قال سعد بن معاذ رضي الله عنه: فما استطعت يا رسول الله. ما استطاع، لأنه صار الجهاد والقتل في سبيل الله عنده ألذ شهوة، ألذ شيء يقوم به. فهكذا إذا كان العلم محبوبا إليك جاهدت نفسك من أجله.
قال: هل يجوز وضع المصاحف فوق المنبر حيث يجلس الخطيب ويضع رجله؟ المصاحف فيها كلام الله ووحيه وتنزيله وينبغي أن تعظم. قال الله عز وجل: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب، فترفع في أماكن تدل على التعظيم. قال: هل يكلم الناس يوم القيامة كل بلغته؟ الله أعلم، ما عندنا شيء في هذا. عندنا أن الله يناديهم، ويوم يناديهم فيقول: ماذا أجبتم المرسلين؟ ويقول: يا آدم اخرج بعث النار. نؤمن بأنهم ينادون ويكلمون، والله أعلم بأي لغة، إلا أن كثير من العلماء يرجحون أن لغة أهل الجنة اللغة العربية. قال: رجل تدين من رجل مالا يسيرا ثم سافر إلى مكان بعيد ولم يستطع الرجوع إلى ذلك المكان حتى يسدد الدين، فماذا يفعل؟ عليه أن يتصدق به على نية صاحبه، أو يرسل به إذا كان يعرف اسمه وعنده رقمه، يرسل به عبر النجم أو الكريم أو العمق أو أي صرافة. قال: ما معنى المج في الحديث؟ المج هو إدخال الماء إلى الفم ثم تحريكه وإخراجه دفعة، يمج مجا. بعض الناس يشددون على أبنائهم، فما النصيحة؟ النصيحة أن نتقي الله عز وجل جميعا، ثم أن نلجأ إلى الله عز وجل في صلاح الأبناء، لأن صلاحهم نافع لهم ونافع لغيرهم، وفسادهم ضرره عليهم وعلى غيرهم. الأمر الذي يليه الجمع بين الترغيب والترهيب، لأن الترهيب وحده قد يؤدي إلى النفور، والترغيب وحده قد يؤدي إلى عدم المبالاة، وربما صار الشاب سبهللا لا يعرف المعروف إلا من رحم الله. وعلينا أن نرقبهم في طاعة الله وفي العلم، ونحذرهم من الشرور والآثام. ولا تظن أن هذه المرحلة مرحلة سهلة، هي مرحلة صعبة. كان الأبناء يتعبون آباءهم في زمن قلة الناس وقلة وسائل الإفساد والفساد، أما الآن فكيف بالحال؟ ووسائل الإفساد والفساد في البيت، في الطريق، في الحارة، في السوق، والمجتمع لا يعين على الخير إلا من رحم الله. فالمحافظة عليهم جهاد في سبيل الله عز وجل لمن احتسبه، حتى إذا ميز وبلغ عاجل إلى زواجه إن كان من أهل المسؤولية، وإن لم يكن من أهل المسؤولية زوجه وأبقاه عنده، لأن بعضهم قد يكون عنده نوع من عدم الانضباط. فنسأل الله عز وجل أن يهدي أبناءنا وأبناء المسلمين، وأن يجنبنا وإياهم الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن. ما يصل الطفل إلى مرحلة النضج إلا بعد أن يذوق منه الوالد ويلات، إلا أن يشاء الله، ويصل إلى مرحلة تيه. لا سيما بعض الأطفال يرى أباه لا يفهم وأمه لا تفهم ومن حوله لا يدرك وما يرى إلا نفسه، فيحتاج إلى انتباه وإلى فقه في التعامل معه. ورحم الله أخانا أبا بشير، درس مرة كتاب علم نفس النمو لما كنا في الجامعة، وكان يأتينا بفوائد كثيرة في باب تربية الأولاد. حتى هذه كان يقول الشخبطة هذه الذي يأتي بها الولد في أول ما يمسك القلم لا تمنعه منها، أعطه دفتر أو دفترين يعني حتى يمرن نفسه. لكن بعض الآباء من أول يوم يأخذ ولده إلى المسجد لابد أن يكتب الألف مستقيم، صعب عليه، أصعب من لو قالوا لك سوق طائرة. هذه جعل الألف مستقيم، لكن جعله تارة يشخبط، وتارة يكتب كما يريد، وتارة يفعل بعض الذي في رأسه مما لا يخالف فيه الشرع. أما أولئك النفر الأربعة ما مثلهم: عبد الله بن عمرو، عبد الله بن عمر، عبد الله بن عباس، عبد الله بن الزبير، من صغار الصحابة.
لكن كلهم حول المساجد، حول العلم، حول الحفظ، حول الخير العظيم. يعني من منكم الآن كبير سن 40 سنة يستطيع يفعل مثل عبد الله بن عمرو بن العاص؟ زوجه أبوه، ثم دخل على زوجة ابنه بعد ليال فقال لها: كيف أنت؟ كيف رأيت يا عبد الله؟ قالت: نعم الرجل عبد الله، إلا أنه لم يكشف لنا غطاء. غضب رضي الله عنه، ذهب يشكوه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قال: يا رسول الله، زوجت ابني ولم كذا، فذكر له، فأرسل إليه النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، والله ما أردت إلا الخير، أصوم النهار وأقوم الليل. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إن لنفسك عليك حقا، ولربك عليك حقا، ولزوجك عليك حقا، فأعط كل ذي حق حقه. فلذلك تميز بالعلم. قال أبو هريرة رضي الله عنه: ولا أعرف أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر حديثا مني إلا ما كان من عبد الله بن عمرو بن العاص، فإنه كان يكتب ولا أكتب. إنما شغل بطاعة أبيه عن بث العلم، لأنه شغل بطاعة أبيه وعمل بأمر النبي صلى الله عليه وسلم: أطع أباك ما دام حيا، حتى أنه كان يمشي معه في صفين في غير ذلك من المواطن ويقول: أنا معكم ولست أقاتل، رضي الله عنه. قال: ما معنى قول جابر: كنا نعزل والقرآن ينزل؟ إذا تزوجت ستعرفه بغير شرح. يعزل المني عن أهله حتى لا تحمل، كانوا يفعلونه لمنع الحمل. الآن هناك يستخدمون منع الحمل ويستخدمون بعض الأشياء الأخرى، وهم كانوا يفعلون هذا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لماذا تفعلون هذا؟ قال: يا رسول الله، لنا جارية ما نحب أن تحمل. قال: لو قدر ما عليكم ألا تفعلوا، فإنه ما من نفس منفوسة إلا تكون. قد جاءه بعد فترة قال: يا رسول الله، الأمر الذي قلنا لك قد وقع. قال: الأخ حمزة الزورقي وأخوه يسلمون عليكم وعلى الطلاب وعليهم السلام ورحمة الله.